الجديد ثم الجديد. جبنا لكم متتبعينا الأعزاء جوج مشاريع جديدة في السوق وحصريا في قناتكم، أراضي وضيعات فلاحية للبيع، مشاريع جاهزة ما شاء الله. دخل وبدا الاستثمار ديالك من غدا. السلام عليكم متتبعينا الكرام، كنتمناو تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وبصحة جيدة. ونبداو كيف العادة، نبداو الفيديو ديالنا اليوم بهاد الارض الفلاحية للبيع. المساحة ديالها 2 الهكتار و1000 متر. الوضعية القانونية ديالها عندها المحافظة titre. المشروع مجهز بالماء والضوء ما شاء الله، فيه فيلا كبيرة بتصميم معماري ممتاز. المساحة ديالها أي ديال الفيلا 300 متر مربع. فيها كذلك في هاد الفيرما جوج البسانات فيهم 200 متر مكعب السعة ديالهم. الأرض مزروعة بأشجار ديال الزيتون وأشجار أخرى من مختلف وأنواع الفواكه. فيها بير العمق ديالو 100 متر. المشروع مجاور مع السد وعنده ترخيص ديال الضخ من السد لمدة 10 سنوات. المشروع مجهز كامل بنظام الري بالتنقيط goutte à goutte. بالنسبة للطريق موجودة حتى الباب ديال المشروع. الرقم ديال مولاها 06 61 13 75 54، 06 61 13 75 45. الثمن كيقول مولاها 260 مليون. الموقع ديالها جات حدا سد القنازرة إقليم الخميسات، 130 كيلومتر من الرباط. الله يسخر. المشروع الثاني اللي عندنا مشاهدينا الكرام في هذا الفيديو، واحد الأرض للبيع. المساحة ديالها 9820 متر مربع. هذا مشروع كامل ومكمول بحال الأول ما شاء الله. الوضعية القانونية ديالها محفظة titre foncier. فيها الفيلا المساحة ديالها 137 متر مربع. غادي نخليكم تشوفوا الصور بعينيكم ونتلاقاو. كاينه البرطمه ديال العساس المساحة ديالها 65 متر مربع. وكاين جوج هونغارات تبارك الله مجازات، المساحة كل واحد منهم 275 متر مربع كما كتشوفوا المشاهدين الكرام. المشروع بطبيعة الحال مجهز بالماء والضوء، وفيه بير محفور ومغروسة بأشجار ديال الزيتون وشي أشجار ديال الفواكه مختلفة. مشروع مربح للاستثمار 100% مشاهدينا الكرام. هاد الهونغارات أو المجازات كيتكراو بقيمة كل وحدة منهم ب2 المليون في الشهر، وزيد المداخل ديال المغروسات. يعني المشروع déjà خدام ما شاء الله. نشوفوا الصور ونعاودوا نتلاقاو. Can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high, feel the heat bajo el sky. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like stars. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual. Luna llena, shining down. Pies descalzos on the ground. Latido fuerte, boom, boom, boom. Take me higher, feel the zoom. Ooh, yeah. Break it down, feel the sway. Cerca de mí, don't run away. Dembow beats, let's ignite. Dance with me through the night. Baila, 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 sin parar, sin parar. Shake your body, shine like stars. Baila. المشروع كما قلنا مشاهدينا الكرام déjà خدام، واللي بغاه وكتبت ليه الله يسخر ليه. كنتذكر واحد الهضره قالها لي واحد الراجل مسن واحد المره، قال لي: ولدي، الارض كتعيط مولا نوبه. الموقع ديال هاد الخير كاين في جماعة موالين الواد، قريبة لمديونة. الرقم ديال مولاها +1 347 744 26 11، +1 347 744 26 11. الرقم موجود فيه الواتساب مشاهدينا الكرام. الثمن كيقول مولاها 440 مليون، اتصلوا ويكون خير. 440 مليون. غادي نعاود الرقم ديال التليفون: +1 347 744 26 11، +1 347 744 26 11. الله يسخر للجميع. نخليكم مشاهدينا الكرام مع هاد الصور من المشروع مباشرة، وما تنساوش ديروا abonner للقناة، اللي مازال ما تابوناش يتابونا، وديروا j'aime للفيديو باش يبقى يوصلكم الجديد ديالنا ان شاء الله، والله يسخر للجميع. ونذكركم مشاهدينا الكرام، اللي عنده شي عقار بغى يبيعو، شي ارض او شي فيلا، شي عقار، يصيفط لينا في الواتساب ديال القناة، راه موجود في الوصف وفي الاول ديال الفيديو وفي الاخر ديال الفيديو. وخليناكم على خير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.